على الشمال ان شاء الله بس. لعند مين؟ والله الله اعلم. ما حكيتوا مع حدا؟ لا ما نحن بحث. انتوا خيمة؟ لا. لكن حركة. حركة شو؟ الشام؟ ما قلت حركة مين؟ بس ما عم خالص، يعني ما عندي ثقة في حدا، بس وصلتني كنت سلاحي وقعت. ما بدك خلينا كلهم كذابين مقطعين في السلاح. ليش كلهم؟ عمل لك يعني الشر ضغط علينا الغطة ونحارب وحارب وحارب واخرين تركونا. مين الجيش؟ والحركة شو؟ كله هنا. شو هدفك؟ هدفي نرجع ان شاء الله وين لا حرب ولا ضرب، ونرجع على الغطة تحت ونقعد هنا قاعدين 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 شلون. طب ليش ما ضليت؟ في ناس ضلوا يعني. يا اخي ما كان كلهم معي. بس روح شوف بيتنا ما ظل بيتنا كله راح. ثلاث بيوت شو ما كله راح. بس هلا ترجع هون. اي والله خالص. والله بصراحة خالص. أول شيء كنت مع مين أنت؟ ليش ما ما ظل معه. يعني أنا قلت يعني ليش أول شيء؟ ايه. بعدين تطلع الحركة. ايه. خالص والله مني الله وكيل، الله وكيل. بدعموكم شو؟ اول ما لك ما خرب الدنيا غير الدولار. الله وكيلك. الدولار هو اللي خرب الدنيا. مين اللي دعمكم؟ كلها السعودية كلها برا. كلها يجي مصاري بس خرب الدنيا فيها هذا شلون.